بس احنا ايه بنتحدى. معاكم احمد مطر وانا رجعت لكم بفيديو جديد. فكره الفيديو بتاع النهارده يا جماعه كل واحد كيسين فشار. انا كنت طلبت منكم الفيديو اللي فات لو وصل ل5 لايكات هعمل جزء من الفشار. بفضل ربنا ثم بفضلكم انتوا الفيديو وصل ل9 لايكات. وقبل ما نبدا قبل ما نخش على الفيديو النهارده انزل اشترك في القناه لو مش مشترك وفعل زرار الجراس عشان يوصلك كل جديد من الفيديوهات الجديده. ويلا بينا يا جماعه نخش نفتح البتاع. والعقاب يا جماعه هياكل نص ليمونه اللي هيخلص. طبعا انا العكس يعني مش عايز حاجه يعني. وجايبين يا جماعه عشان ده كل واحد هياكل له شويه. no. ب2 جنيه حطيتهم انا اللي اكتر يا جماعه اهي. انا اللي اهو اهي يا جماعه بقى هنقلبهم ازاي. خلصت يا حسن. طبعا يا جماعه انا بكسب في كل تحدي عشان انا البطل. هروح اجيب له يا جماعه بقى نص ليمونه. اهو يا جماعه جبتها له اهي وهو هياكلها بقى. استنى اهي يا جماعه عشان ما تقولوش بس احنا ايه بنضحكوا عليكم اهي. ده لعب بتاعه. كمل. لو الفيديو يا جماعه دي يوصل ل7 لايكات، انا كنت طلبت ممكن الفيديو اللي فات يوصل ل5 لايكات والفيديو يوصل ل9 لايكات. لو الفيديو ده وصل لكام ل7 لايكات هعمل جزء تاني. لا يا عم خلونا على قدنا 7 لايكات هعمل جزء منه تاني. كده يا جماعه نكون وصلنا لنهايه الفيديو النهارده. اشوفكم من الفيديو الجاي. سلام.